بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين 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 يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام. أستغفر الله
العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام أستغفر الله العظيم يا ذا الجلال والإكرام من جميع الذنوب والآثام بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് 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 യാ ഹയ്യു യാ ഖയ്യൂം ബിറഹ്മതിക അസ്തഗീസ് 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 യാ ഹയ്യു യാ ഖയ്യൂം برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم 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 برحمتك أستغيث بسم الله الرحمن الرحيم يا فتاح يا الله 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 يا فتاح يا الله
യാ ഫത്താഹു യാ അല്ലാഹ് യാ ഫത്താഹു യാ അല്ലാഹ്. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. യാ റബ്ബു യാ റഹ്മാനു യാ റബ്ബു യാ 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 റഹീം. ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം. ഹസ്ബുനല്ലാഹു വനിഅമൽ വകീൽ. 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 ഹസ്ബുനല്ലാഹു വനിഅമൽ വകീൽ.
حسبنا الله ونعم الوكيل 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 بسم الله الرحمن الرحيم سلام قولا من رب رحيم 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 سلام قولا من رب الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم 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 لا حول ولا قوة إلا بالله
العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته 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 بسم الله الرحمن الرحيم
أستغفر الله العظيم إنه كان غفارا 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 بسم الله الرحمن الرحيم أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله العظيم
أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم يا حي يا قيوم يا دائم يا الله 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 يا حي يا قيوم يا دائم يا الله